Canva Pro. اخيرا جبت لكم الحل ديال Canva Pro باش تخدموا بطريقة امنه وقانونيه 100% وبلا صداع بلا عرقله. اول حاجة ما تنساوش like واشتراك في القناة. بزاف ديال الناس كيدخلوا ل Canva وكيبداو يخدموا، ولكن اول مشكل كيلقاوه هو هذه الجملة اللي هي هاد الميزة خاصها pro، وكتبغي تبدل الحجم كتلقاه pro، باغي تحيد الخلفية pro، وباغي قالب زوين pro، وفي النتيجة الخدمة كتوقف والابداع كيتحبس وكتحس براسك محدود في شي حوايج اللي بساط بزاف. حتى انا كنت بحالكم، كل ما كنجي نخدم على تصميم كيطلع لي الحاجز ديال pro وكيدير لي bloc في النص، ولكن ماشي مشكل، لقيت لكم الحل. اليوم غادي نشارك معكم الطريقة اللي غادي تعاونكم تتجاوزوا هذا العائق وتفتحوا الباب الميزات اكثر بلا صداع. ركزوا معايا مزيان، حيت من بعد هذه المقدمة غادي نشرح لكم خطوة بخطوة وباختصار كيفاش تحلوا هذا المشكل وتخليو Canva يخدم معكم بلا قيود. اول خطوة غادي نمشيو لجوجل وغادي نسيزيو Bingo Tingo. غندخلو لهاد le lien هذا اللي طلع لكم دابا. من بعد هذه هي الصفحة ديال Bingo Tingo. هنا غتخرج لنا هاد l'icône ديال best social media platform، غادي ندخلو ليها. هنا في الاسفل كاينه واحد la durée ديال دقيقة، خصنا نتسناوها حتى تسالي. من بعد كتاكتيفا لينا هاد la barre هادي اللي في l'orange وكتعطينا télécharger ou bien download. هنا كنكليكيو على download وكنخرجوا في هاد الصفحة هادي، كنكليكيو على get here. كنكليكيو المرة الاولى كيخرج لنا la pub، المرة الثانية كتمشيو نيشان ل Canva. الا ما نجحتش معاك المرة الاولى عاود الثانية ولا الثالثة. هنا كيطلع لك Canva وكيقولوا لك c'est parti، راك انضميتي للفريق. وبهذا كتكون ربحتي ميزة اضافية في Canva Pro اللي غتساعدك في الخدمة ديالك. الى عجبكم المحتوى واستفدتوا ما تنساوش like واشتراك في القناة باش تعمل فائدة.